بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چھٹا کلمہ رد کفر۔ اللہم انی اعوذ بک اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک بک شیئا اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک بک شیئا وانا اعلم اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک بک شیئا وانا اعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والفواحش والبهتان والمعاصي والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت
وَأَقُولُ لَا إِلَهَ وَأَقُولُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ إِلَّا اللَّهُ وَأَقُولُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَالْفَوَاحِشِ وَالْبُهْتَانِ وَالْمَعَاصِي كُلِّهَا وَأَسْلَمْتُ وَأَقُولُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ محمد وَأَقُولُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ محمد رسول الله محمد رسول الله اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ خیر۔